احنا النهارده يا اولاد ان شاء الله هنعمل حاجه جديده من ورشتنا اللي بنعمل فيها الشغل دايما، اللي هي ورشه تفانين. فاحنا هنعمل المنظر ده اللي هو كرسيين وترابيزه. هو المفروض ممكن نعمل اكتر من كده، بس احنا عشان وقت البرنامج هنعمل كرسيين 2 وترابيزه من البيئه، من خامات البيئه، زي ما اتعودنا ان احنا دايما بنشتغل من خامات البيئه. يعني الحاجات اللي موجوده عندنا، الحاجه اللي ممكن ما نستخدمهاش، الحاجه اللي ملهاش ان احنا ممكن نرميها، لا نستخدمها تاني وتبقى رخيصه وشكلها جميل وغير مكلفه. ايه اللي هنعمله النهارده؟ كرسيين زي دول وترابيزه. بنعملهم من ايه؟ بنجيب مشابك زي دي كده، بمسك المشبك افكه كده اهو من ناحيتين، يصبح عندي بالشكل ده كده. خلاص، انا بستخدم في الكرسيين دول مشبكين كبار على اساس ان انا بعملهم للايه، للرجول دي من تحت. المشبكين الكبار بيبقوا معمولين كده، بخليهم كلهم في اتجاه واحد، ده كده اتجاهه وده كده برضو اتجاهه. ماشي، ببدا اشتغل بالمشابك الصغيره ديت. طبعا شغلنا كله اللزق ده كله بالشمع. بنجيب المسدس الشمع وبنمسك واحده من دي كده، بنعملها كده. ماشي، طبعا دي الكرسي ده بالذات بيبقى عايز، لو انتوا اللي هتشتغلوا فيه يبقى اكتر من واحد بيمسك كده. يا عاصم امسك دي كده ما تحركهاش، وبجيب واحده تانية نفس القصه، اعملها كده واروح لازقها الناحيه دي قصادها كده، واروح جاي فاتح في النص هنا كده، واروح مديها شمع كده ايه بسيط. كده بعد شويه بعمل نفس الايه الرجل الثانيه، الرجلين الثانيين بتوع الكرسي. مين يعرف يعمل لي بقى واحده من دول؟ خد يا عاصم اعمل واحده كده بس اعمل زيهم كده زيها بالظبط. حط نقطه هنا، كده احنا دلوقتي يعتبر خلصنا الاربع يدات بتاعت الاربع رجول بتاعت الايه، بتاعت الكرسيين، صح؟ بنعمل ايه؟ بنعمل بعد كده اليدات اللي هو المخدع ده او المسند ده. بنجيب دي كده، هتلاقي هنا في النص في 3 وحدات اهم. باجي هنا كده اروح اعمل دي كده، احط لها نقطه شمع كده واروح حاططها هنا. اخلي دايما دي من قدام، خلي بالكم علشان الشمع ده بيلسع، فنخلي بالنا قوي نمسك من بعيد علشان الشمع. طبعا احنا هنا دلوقتي زودنا هنا الشمع ده علشان يمسك جامد ما يفكش بعد كده الكرسي. مش طبعا الواحد يركنه كده يروح واقع مكسور ويفك مننا، صح؟ خلاص، يبقى احنا كده خلصنا الايه؟ الاربع يدات بتوع بالرجول بتاعته بتاعت الكرسيين. خلاص، هبدا اعمل الظهر. الظهر بعمل ايه؟ بجيب واحده من دي اخليها كده، واجيب 2 تانيين نفس الشكل اخليهم كده اهمت، على مسافه ان انا لما احط دي من هنا اخلي ليها حرف شويه كده. ماشي، اخليها ليها حرف كده شويه ظاهر من هنا، يعني اللي فوق دي على اخرها من هنا، مع دي اخر اللي فوق مع اخر مع اللي تحت دي. ماشي، مخدمه معاها او مقفله معاها، ودي نفس الايه، نفس الموضوع. تعالى يا شادي خش هنا مكان عاصم. بص يا شادي، هنشيل دول تاني، هنحط نقطة هنا ونقطة هنا ونقطة هنا بالشمع. اوعى اصبعك، اوعى تمسك من بعيد بقى، تمسك من بعيد. هنا برضو 3 على نفس المسافات. نمسك دي كده، هنلزق دي هنا ماشي، ومع دي كده اهي، نثبتهم بقى كده نخليهم شكلهم شيك كده. ماشي، وهنسيبها شوية تنشف. كده احنا خلصنا الاربع جناب، خلصنا الظهرين. هنعمل ايه؟ هنعمل الجزء اللي هو ده اللي بنعمل عليه القعده. هنبدا نعمل الايه، القعده بتاعه الكرسي اللي بنثبت فيها الظهر وبنثبت فيها الفرش بتاعنا. ماشي، باجي هنا امسك واحده من دي واحطها هنا كده على المسافه. المشبك عندي متعلم فيه 3 علامات، 3 علامات دول باجي انا على العلامه الاخرانيه اخليها اول الايه، اول المشبك كده. خلاص، ابدا استخدم مسدس شمع تاني. خد يا مجدي، بمسك دي اعملها كده اهي، ماشي، اوسطنها كده، خلي اللي هنا قد اللي هنا. خلاص،
دي هنا قد هنا. بخلي وش المشبك من بره عشان هو ده شكله نضيف وكويس، ما اخليش الوش ده هو اللي من بره يبقى باين. انا مش عايز ده يبان، اللي عايز اللي يبان يبقى شكله ايه الجميل ده. عايزين نجمع بقى الكرسي كده مع بعضيه. نجمعه ازاي مع بعضيه؟ بنجيب واحد من ده، انا بقى هشتغل انا قدامكم انتوا تشوفوا. ماشي. لا ثواني، الظهر بس شويه. ماشي. بجيب بقى انا جزء من المشبك ده كده، احط له كده هنا. ماشي. واروح حاطط دي كده هنا ودي قصادها. ببدا ناولوني كده يلا عشان تبقوا عارفين احنا بنعمل ايه. ساعدوني كده في المناوله. نركب بعد كده الظهر ده هنا كده. نبدا نديله الشمع بتاعه يثبت فيه اهو كده كده كده. هنا دي كده ودي هنا كده. بنجيب دي عشان المنظر من قدام كده مبقاش حلو، فبنعمل دي كده هنا قدام. خلاص. بنلزقها كده هنا دي اهي. نروح حاطين دي كده هنا اهي عشان المنظر من قدام يبقى كده، ما يبقاش منظر وحش. خلاص. طبعا احنا كده كرسيين يعتبروا مش ناقصين غير على التنجيد بتاعهم. ما عملناش لسه احنا الترابيزه الصغيره، احنا لسه ما عملناهاش. فهنعمل الكرسيين هننجدهم بالقماش. هنعتبر ان ده القماش، بنجيبه بنقيس هنا كده العرض قد ايه، بعرف عرضها قد ايه. طبعا انا مع كتر الشغل بالنظر بقول هو ده العرض بتاعها. بروح قاطع كده على نفس المقاس اللي قلنا عليه من هنا. بنيجي ندخل دي كده هنا اهي. حاجه من الاثنين، يا اما بلزق بشمع يا اما بيكون هو في منه ستيكر زي ده كده، واخد حرف من هنا على اساس ان الحرف ده ما يبقاش مدبب كده. لما يكون شكله فيه دوران سنه كده يبقى شكله اشيك. خلاص. واجي هنا كده واقوم لازقه على القاعده دي. نفس القصه هنا باخدها. خليها ثواني. ناخد حرف برضو كده هنا دوران عشان يبقى المنظر الجميل ميبقاش مدبب كده. مفيش اصلا انتريه بيبقى حرفه مدبب كده. ماشي. واروح لازقها نفس الطريقه. طيب نعمل ايه بعد كده؟ هنعمل اليدات دي حتت صغيره اللي هي طلعت مننا، عشان احنا اتفقنا ان احنا ما بنرميش ايه حاجه خالص. احنا اتفقنا ان احنا ما بنرميش حاجه خالص. ماشي. نفك الاستيكر ده كده بسرعه. فك الاستيكر يا يوسف. كل واحد فك حته من ده كده. روح حاطين كده تدي منظر جمالي معايا. احنا كده ناقص لنا ايه يا اولاد؟ ايه اللي ما عملناهوش؟ الترابيزه. ما تزعل، انا عايز اسمع الصوت كده. في انتوا نايمين ولا ايه؟ عايز اسمع. اعمل الترابيزه دي نفس الترابيزه هنعملها هنا. ترابيزه سهله شويه. كل اللي بنعمله فيها برضو ان احنا بنجيب نفس القصه المشابك. يلا كل واحد يفك له مشبكين كده. الترابيزه عباره عن ايه؟ 4 رجول. ماشي. 4 رجول وقرصه من فوق، واربع حاجه اسمها شيكال من تحت، او حاجه تربطها ببعضيها من تحت. خلاص. فباجي اعمل كده هنا. خلي برضو الشطف برضو مع بعضيه عشان المنظر العام يبقى ايه؟ يبقى جميل. خلاص. باجي هنا امسك دي كده، اروح مديها هي كده كده واحده كده واحده بسرعه كده اهو كده. يعني برضو خلي بالكم احنا مش لازم نقعد نعمل بطيء قوي، يبقى احنا كده بنضيع وقتنا. احنا بنعمل حاجه في نفس الوقت نستغل الوقت بتاعنا السرعه فيه شويه. خلاص. بجيب التانيين دول كده وابدا اعمل دي كده اهو اهي بسرعه كده. هنعمل العصيان دي كده ازاي؟ مش عصيان، اسمها رجول. اسمها ايه؟ الرجول بتاعتها. ماشي. وابدا هنا اعمل واحده برضو تانية كده ايوه كده. خلاص. ابدا اجيب دي كده، اوقف دول كده على جنابهم. واحد يمسك كده واحد يمسك كده. لا من زي ما انا ماسك كده بصوابعي كده ايديكوا ايوه كده. وابدا اجيب دي، ابدا احط دي كده يا ولاد. قرب يا يوسف دي. ايوه جدع ممتاز.
ماشي. اوعى يا عسل، خف ايدك يا عسل، خف ايدك. خلاص خلاص، ممكن بقى تسيبوا انتوا كلكم. ماشي. واروح انا اقلبها تاني كده. ماشي. وابدا اديها شمع هنا. ماشي اهي. اروح جايب فكنا كام مشبك. يلا لا فكوا كمان، فك ايدك يا عسل، ايدك يا عسل. ماشي. اخد بقى من المشابك دي هنا كده، اروح اعمل كده هنا اهي، واروح حاطط دي كده. ماشي. كذلك دي هنا اهي، هنا كده. جدع يا عاصم. خلاص ببدا احط لها القرصه بتاعتها عشان تبقى نفس الايه، نفس النظام بتاع الكرسيين. بتعمل لها غطا من هنا كده، قرصه كده من هنا. لما باجي اقطعها اقصها، بقصها اكبر شويه من القرصه. ليه؟ عشان اتنيها تنزل تغطي الجناب دي كلها. فباجي كده المقاس اهو، واروح قاصص كده هنا. خلاص عشان تقضي. وباجي ارفع الستيكر برضو هنا كده منها اهو، بالراحه كده. ايوه كده اهو. واروح جايب دي حاططها هنا كده، وابدا الزق دي هنا كده. طب دي فيها زيادات كتيره كده، نعمل ايه؟ بنيجي هنا كده، واروح قاصص ده كده هنا لغايه اول الترابيزه كده. هنتنيها، ما عشان نتنيها لازم اعمل اللي انا بعمله ده. ما ينفعش اتنيها من غير ما اعمل القص اللي انا بايه، بقص كده لغايه اول الترابيزه كده اهو. خلاص اوكي. وهنا نفس القصه، بقصها برده من هنا كده اهي، وابدا الزق دي كده اهي. صح؟ لو انا لزقتها من غير ما اقص، استنى، لو انا لزقتها من غير ما اقص اللي انا عملته ده هتكلكع من الجناب، الاربع جناب هتكلكع معايا. خلاص. وابدا انزل دي كده تاني هنا، وانزل دي كده هنا، واروح جايب دي تانية هنا كده، واروح جايب دي تانية هنا كده، ودي تانية هنا، ودي تانية هنا. يبقى انا كده عملت الايه، الترابيزه بتاعتي اللي هي هتمشي مع الطقم الكراسي، بحيث تديني المنظر الجميل ده كده اهو. يبقى كده نفس الشكل. لا مش لازم تغطي، ده نفس الشكل اللي احنا عايزين نستنتجه في الاخر. بقى شكلها جميل وتحفه ظريفه ولذيذه، ما فيهاش ومش مكلفه. معلش هي خدت وقت معانا لان احنا بنشرح لكم بس الاول تتعمل ازاي. ممكن اعمل حاجه تانية، ان انا ممكن اجي في الظهر ده كده من هنا، واعمل في كل واحده فيهم واحده كده. بس انا مش عايز احط حاجات كتيره، لان كل ما تقلل في الزحمه تلاقي الديكور يبقى شكله اشيك واجمل، ما يبقاش حاجه مسحومه قوي وحاجه فيها شغل كتير قوي.